السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة دائرية سهلة وبسيطة لعمل مفرش للسرير بشكل جديد وجميل. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحدتنا النهاردة أو بطانيتنا النهاردة بتكون أجمل حاجة فيها هي تداخل الألوان، يعني تقدري تستخدمي أكبر كم ممكن متاح عندك من الألوان. هستخدم معاكم خيط صوف أكبر شوية من المتوسط السمك، يعني أكتر سمكا شوية، مع إبرة رقم 4 مليمتر. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا حابين، اذا حابين قاعدة المفرش هي اللي باللون الازرق بنشتغلها هي بالازرق. لو حابين قاعدة المفرش باللون الاصفر بنبتدي المفرش بتاعنا باللون اللي احنا محتاجينه. المفرش عامة بيكون اما باللون الاسود او الابيض، او انت تقدري تدخلي الالوان اللي انت حباها مع بعضها، لكن انا بختار الوان فاتحة عشان تكون واضحة معانا في التصوير. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اشتغل دائرة سحرية، وطبعا احنا هنشتغل باللونين مع بعض طول فترة ما احنا بنشتغل في الوحدة بتاعتنا. ببتدي اسيب مسافة من الخيط واكون دائرة سحرية على 2 من الاصابع. هلف الخيط وارجع تاني للامام، بجيب الخيط مش جنب بعض، لا عكس بعضه بشكل حرف الاكس، وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية، هنا تكون عندي حلقتين. بنزل تحت الحلقة الاولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية، واسحب الف ايدي الناحية دي واسحب الخيط من على ايديا واحدة واحدة. بتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه اقفل لي الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما ابتدي اشتغل لازم اقفل الدائرة السحرية. بنقفلها ازاي؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بسحب الخيط وبخرج منها بسلسلة. السلسلة دي قفلت لي الدائرة السحرية، لكن بيكون جزء من ارتفاعي الاول. وانا عامه في الشغل ده هنشتغل بغرزه العمود بلفه فقط لا غير، مش هشتغل باي غرزه تانية. الشكل بتاعنا بيجي من تداخل الالوان مع بعضها والترتيبه اللي احنا هنشتغل بيها. طيب، انا مش هشتغل 3 سلاسل واعتبرهم عمود بلفه موجود معايا اللي هو الاول، لا، انا هعتبر ان هشتغل سلسلتين، يعني هشتغل سلسله كمان على اللي انا قفلت بيها، وهعتبر الاتنين لا شيء، يعني مش محسوبين معايا تماما من العدد. تمام. وهبتدي ادخل داخل الدائرة السحرية بقى، اكون ال 12 عمود اللي انا محتاجاهم كاملين. يعني احنا في كل سطر هنرتفع سلسلتين، لكن مش بحسبهم معايا من العدد. هبتدي اشتغل عندي داخل الدائرة. قبل طبعا ما اشتغل اشد خيط البداية، اضيق الدائرة شوية عشان اعرف اشتغل. هشتغل 12 عمود بلفة، بيكون معايا على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا 1 2 3. بسحب الخيط وبخرج من حلقتين، هتبقى كده معايا حلقتين، بسحب الخيط وبخرج منه. بقى كده عندي عمود 2 3، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 12 عمود بلف. كده معانا 4، هكمل بقى كمان عليهم لغاية ما يوصلوا معايا العدد ل 12. رجعت لكم تاني. كده بقى معايا كام عمود؟ نبتدي نعدهم مع بعض. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وعندي ده رقم 10. طيب فاضل لي كده عمودين، نبتدي نشتغل رقم 11. كده اشتغلنا العمود ده كامل. طيب انا محتاجه بقى ان انا ابتدي قبل ما اقفل الدائره السحريه بتاعتي ابتدي اغير اللون، لان بدايه السطر الجديد هتكون باللون التاني. يعني احنا مش هقول بقى الازرق والابيض والاصفر، لا، انتوا هتحددوا الالوان زي ما انتوا عاوزين. لكن انتوا لو عاوزين القاعده بلون بتبتدوا هو الشغل بتاعكم باللون اللي انتوا محتاجين القاعده للوحده بيه. هبتدي الف الخيط، هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا كده 3 حلقات. بسحب الخيط وبخرج من حلقتين، 1 2 باللون اللبني. هسيب بقى الحلقتين دول، هسيب الخيط كده اللبني ورا، واسيب مسافة بسيطة من الخيط، والف الخيط حلقة على الهواء باللون الجديد، واقفلها كمان عقدة بداية. اسحب الخيط واخرج منها وشد الخيط البداية، بقفل عقدة بداية، بسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. كده انا خلاص خلصت السطر بتاعي باللون الازرق كله. هبتدي بقى خيط البداية، هسحب كده بالشكل ده، هقفل الدائرة بتاعتي. كل اطراف الخيوط بتكون معايا في الخلف. بروح لاول غرزة عمود بلف موجودة عندي اهي تحت حرف الفي، بدخل وبسحب معايا كل اطراف الخيوط. وطبعا ده المقصود لاني هسحب تاني اللون الاصفر اللبني واحنا عفوا شغالين الشكل ده. كده سحبنا وظبطنا الغرز بتاعتنا. طيب
مفروض ان انا هنا بشتغل بقى السطر اللي جاي ده كله انكريز فوق كل الغرز، تزايد فوق كل الغرز، يعني بشتغل مرتين فوق كل غرزة، 2 عمود بلفة فوق العمود اللي تحت. لكن هيكون في عندي اختلاف، لان انا بشتغل واحد منهم بلون والعمود التاني بشتغله بلون تاني. تمام. برتفع سلسلتين، 1 2، وزي ما قلنا مع بعض ان ارتفاعي دوت انا مش بعتبره اي شيء معايا من العدد. دايما تكوني مجهزة الخيط التاني علشان لما تبتدي تسحبيه يكون جاهز معاكي. هلف الخيط، لكن الخيوط اللي بشتغل عليها بتكون هي معايا في الخلف. نظبط كل الخيوط بالشكل ده اهو. هندخل في اول فراغ عندي هو اللي انا قفلت فيه، اشتغل ادخل اسحب الخيط واخرج. دايما لما بسحب الخيط الجديد بسحبه في اخر حلقتين من نفس العمود اللي انا بشتغله، يعني بسحب الخيط واخرج من حلقتين باللون الاصفر. هنزل بقى هنا الاصفر، خلوا الاصفر هنا على اليمين، وخلوا دايما لما ننزل بالازرق نخليه هو اللي على اليسار. حددي دايما مكان الالوان، واسحب باللون الازرق من الحلقتين الباقيين عندي. تمام. كمان مرة في نفس الفراغ هو ببتدي اشتغل عمود بلفة تاني بس باللون الازرق. هدخل اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين باللون الازرق، هسيب هنا اللبني، احنا قلنا هنسيب اللبني هنا والاصفر دايما هو اللي هناك. ومعايا بصوا بسحبهم كلهم خلف الشغل، واسحب الخيط من الحلقتين الباقيين عندي. تمام يا بنات. هنروح للغرزة اللي بعدها، هلف الخيط واروح للغرزة اللي بعدها، دي رقم 2، بدخل تحت حرف الفي، وبصوا كل الخيوط اللي بشتغل بيها معايا على الابرة. هسحب الخيط وهخرج، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، هسيب الاصفر هناك وارجع تاني اسحب اللون الازرق من الحلقتين اللي عندي على الابرة. دايما اظبطي، شايفة الخيط ده، ما تسيبيش الغرزة سايبة مبحبحة معاكي او وارجع الف الخيط وادخل بس باللون الازرق في نفس الفراغ هو. هسحب الخيط وهخرج، معاكي 3 حلقات، اسحبي الخيط واخرجي من حلقتين باللون الازرق، سيبي الازرق في مكانه وارجعي اسحبي اللون الاصفر من الحلقتين الموجودين عندك. بصوا الخيط اللي انا كنت بشتغل بيه بالازرق، شديه اظبطي طول الغرزة. نرجع نروح للغرزة اللي بعدها رقم 3، بشتغل فيها مرتين، مرة بالاصفر مرة بالازرق. هسحب من حلقتين، هرمي تاني الاصفر اهو ورا. خيط البداية هو اللي دايما بيكون معايا بشتغل عليه. اسحب بقى الحلقتين دول باللون الازرق الجديد، وفي نفس المكان بشتغل باللون الازرق. وخلاص الفكرة وضحت ان في نهاية الشغل طبعا لما باجي اشتغل بسحب دايما الخيط من اخر حلقتين موجودين معايا بس باللون الجديد زي ما احنا شايفين. اصبح انا بشتغل تزايد صحيح، عمودين لكن واحد منهم اصفر وواحد منهم ازرق. طريقة تغيير اللون احنا طبعا شفناها زي ما احنا شايفين، ده وش الشغل اهو، ظهر الشغل بردك مفيش فيه اي حاجة، بنفس النظافة وبنفس الترتيب والتنسيق. بكمل بقى بقية السطر بتاعي، بكمل على بقية ال 12 عمود، بشتغل عمودين، واحد اصفر وواحد ازرق. ده بالنسبة طبعا للالوان اللي انا بشتغل بيها، لكن انتوا بالنسبة للالوان اللي تشتغلوا بيها بردك بترتبوا بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، والسطر رقم 3 هنبتدي باللون الاصفر. طبعا احنا اخر حاجة اشتغلناها كانت عمود باللون الازرق، وبدلنا اللون في اخر حلقتين موجودين عندي. فوق اول عمود اشتغلته باللون الاصفر، طبعا اللي على السلسلتين انا ماليش علاقة بيهم، بتجاهلهم تماما، حتى لما بقفل ما بقفلش فوقيهم، بقفل فوق العمود نفسه. باخد معايا اطراف الخيوط اللي انا مش بشتغل بيها دلوقتي وبسحب بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي ارتفع سلسلتين، 1 2، وزي ما قلنا مع بعض هما لا شيء معي. خيط البداية هو لسه معايا طبعا لغاية ما يختفي خالص، اما الخيط التاني دايما بيكون معايا ده او ده، بيكونوا معايا على نفس السطر او نفس الخط اللي انا بشتغل فيه. طيب الغرزة اللي باللون الاصفر هشتغل عليها 2 غرزة باللون الاصفر، اما الغرزة اللي باللون الازرق هشتغل عليها مرة واحدة بس باللون بتاعها. طبعا هلف الخيط، هدخل فوق اول فراغ، بشتغل عمودين باللون الاصفر، 1. طبعا عشان بشتغل عمودين فبالتالي الاولاني انا مش محتاجه اغير فيه اللون، التاني هو اللي بغير فيه اللون في اخر حلقتين. هدخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، والحلقتين اللي بقوا معايا هسيب بقى اللون اللي هو في الاتجاه ده في اتجاهه، واسحب اللون الازرق من تحت الحلقتين اللي معايا. الخيط الاصفر بيفضل معايا خلف الشغل عشان ابتدي اسحبه في نهاية الغرزة اللي جاية. هبتدي الغرزة اللي جاية بشتغل فوقيها عمود بلفة 1 باللون الازرق،
بسحب من حلقتين بالازرق وهسيب الازرق ورا، وابتدي يعني اطلع الاصفر تاني واسحبه من الحلقتين دول. اكرر فوق اللون الاصفر بشتغل 2 دبل كروشيه انكريس تزايد، يعني مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 بس في اخر حلقتين. نرجع تاني نبدل اللون. هي شغلتنا كلها يا بنات عبارة عن تبديل الوان من الحلقتين الباقيين عندي. ارجع اشتغل عمود واحد بس فوق العمود ده الازرق، وطبعا في اخر حلقتين معانا برجع اسيب الازرق واسحب تاني الاصفر من الحلقتين بالشكل ده، واروح للون الاصفر واشتغل انكريس تزايد، 2 عمود بلفة فوق العمود باللون الاصفر، 1 2، وفي اخر حلقتين ارجع اسحب اللون التاني. الغرزة اللي وراه غرزة واحدة بس، يعني فوق الازرق غرزة واحدة بس ازرق زيها. اوعي تنسي وتكملي الغرزة الاخيرة، لان احنا طبعا واحنا بنشتغل دايما في اخر حلقتين لازم تسحبي الحلقتين باللون الجديد. وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين، 2 اصفر و1 ازرق، 2 اصفر و1 ازرق حتى نهاية السطر. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. تبتدي طبعا شكل الوردة بتاعتي تظهر وتبان. في نهاية السطر بسحب انا، بصوا الخيطين بيكون معايا ماسكاهم بنفس الايد اللي على اليسار، اوكي، زي ما احنا شايفين، واحد فوق انا شغالة بيه وواحد بيكون مسحوب معايا في الخلف طبعا عشان ابتدي ايه وانا شغالة اشتغل بيه. هروح لاول غرزة اشتغلناها فوق حرف الفي ليها، بدخل وبضيف كمان خيط الازرق معايا، لان زي ما احنا عارفين احنا لازم يكون معانا الخيطين على نفس الخط او على نفس السطر. وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طبعا السلسلتين اللي احنا بناخدهم هما ليهم معنى ومغزى ومضمون، طبعا احنا مش واخدينهم كده بطريقه ايه هجائيه وخلاص، لا، المقصود طبعا في مفرشنا النهارده او وحدتنا النهارده انك لما بتشتغلي العمود الاول عباره عن 3 سلاسل وتيجي تقفلي في السلسله رقم 3 بيديكي فراغ في المكان اللي انت بتبتدي فيه شويه، تحس ان دايما البدايه والنهايه مديانا فراغ كده فيه وسع في المكان ده، ما بيكونش شكله لطيف. اما لما بنشتغل السلسلتين فهي بتملى الفراغ اللي احنا شايفينه زي ما احنا شايفينه. انا كده عندي مش باين ولا نهاية ولا نهاية، يعني ولا بداية ولا نهاية، كله واضح قدام عينينا زي ما احنا شايفين. ده بيكون وش الشغل زي ما انتوا شايفين، وكمان ظهر الشغل بنفس الطريقة، مفيش فيه اي حاجة خالص، شغل نظيف وجميل ومميز. طيب نبتدي السطر الجديد بردك فوق اللون الاصفر سلسلتين، وهم زي ما قلنا مع بعض هم مجرد سلاسل ارتفاع. العمود الاول بشتغل فوقيه عمود واحد بس، اما العمود التاني انكريس تزايد باللون الاصفر بشتغل عمودين، وبعد كده عمود واحد فوق اللون الازرق زي ما هو. يبقى هنا بشتغل عمود 1 دبل كروشيه انكريس 2 دبل كروشيه، يبقى كده عمود فوق العمود ده وعمود تاني فوق العمود ده. لكن في اخر العمود التاني طالما انا بشتغل بلونين هبتدي اغير، بجيب بقى اللون ده كل واحد في اتجاهه عشان ما تفضليش تلف الخيوط على بعضها. هسحب اللون الازرق، بسحب بظبط طول الغرزة، اشتغل عمود واحد بس باللون الازرق، بسحب من حلقتين وارجع اسيب الازرق في مكانه في الجهة التانية، واسحب تاني اللون الاصفر. العمود الاول عمود واحد فوق الاصفر، العمود التاني انكريس تزايد يعني عمودين في نفس الفراغ، 1 2، في نهاية الاتنين بسيب كل لون في خطه. يعني بصوا برمي الاصفر على اليسار يعني على اليسار الازرق على اليسار اهو، والاصفر على يمين، تمام. هسحب بقى ايه الازرق واروح اشتغل غرزة واحدة بس فوق الازرق بالازرق. وطبعا طالما انا هشتغل باللون الاصفر الغرزة اللي جاية بمعنى اني لازم اسحب من الحلقتين الاخرانيين باللون الاصفر. ابتدي تاني اكرر عمود عمودين وفوق الازرق عمود عمود عمودين عمود عمود عمودين عمود، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده خلاص. بصوا السطر بتاعي ده رقم 1 2 3 رقم 4 خلاص اتم معانا. نبتدي نسحب الخيط الازرق في الخلف، بروح لاول غرزة اشتغلتها وهي طبعا كانت باللون الاصفر، وابتدي اسحب معايا كمان الخيط الازرق
واقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها بالشكل ده زي ما احنا شايفين. تاني برتفع سلسلتين، 1 2 سلسلة. في السطر ده ببتدي اشتغل فوق اول عمود باللون الاصفر عمود واحد، تاني عمود انكريس تزايد يعني بشتغل مرتين، تالت العمود طبعا الاخير بشتغل عليه عمود واحد، يعني عمود عمودين عمود. وفي اللون الازرق هو بيكون عمود واحد ايه زي ما هو، يعني مفيش اي تغيير. يبقى كده عمود انكريس تزايد يعني بشتغل عمودين، واحد كمان مرة في نفس الفراغ، اتنين، والعمود الاخير عمود واحد بس. وطالما انه هو اخر عمود عندي فبالتالي بسيب بقى ايه حلقتين من العمود الاخير اغير فيهم اللون للعمود الجديد. ونبتدي فوق اللون الازرق بشتغل عمود بلفة واحد بس، وطبعا في نهاية العمود ببتدي اغير للون التاني اللي انا بشتغل بيه، بسحب اخر حلقتين معايا باللون الجديد واكرر عمود عمودين عمود، وفوق الازرق بعمود بلفة واحد بس. يبقى كده اصفر عمود واحد، واللي بعده عمودين، واحد اتنين انكريس تزايد، وعمود فوق العمود التالت، وفي نهاية العمود ببتدي اغير للوني التاني، وفوق العمود الازرق عمود ازرق زيه، وفي نهايته ببتدي اغير للون اللي انا بشتغل بيه اللي معايا التاني. وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. السطر اللي احنا هنشتغله مع بعض اللي جاي هيكون اخر سطر في التزايد في اللون الاصفر، وبعد كده هنبتدي نعكس الامور. يعني بدل ما انا كنت بشتغل الاصفر اكتر والازرق هو الخط واحد، لا هبتدي بقى ازود لون الازرق والاصفر، هبتدي اضم الزهرة بتاعتي. لكن لسه احنا في السطر ده مستمرين في التزايد. فاول غرزة اشتغلناها بنقفل بغرزة منزلقة، وبنبتدي نشتغل السطر اللي جاي سلسلتين، وزي ما قلنا ملناش علاقة بيهم، عمود عمودين عمود عمود. بالنسبة طبعا للون الاصفر اول عمود فوقيه عمود بلفة واحد، 1 دبل كروشيه انكريس تزايد يعني 2 دبل كروشيه، عمود كمان مرة في نفس الفراغ، اتنين، بعد كده 1 دبل كروشيه 1 دبل كروشيه، عمود بلفة واحد، عمود بلفة واحد. وطالما هو اخر عمود ما تنسيش بقى ان انتي بتغيري اللون في اخر حلقتين. العمود اللي جاي عمود واحد فوقيه زيه بالظبط، وبنغير اللون تاني في اخر حلقتين منه، يعني كأني مش بشغل العمود كامل، لا انا بشغل منه حلقتين، والحلقتين التانيين بسحبهم باللون الجديد. برجع تاني اكرر عمود عمودين انكريس تزايد، عمود عمود، فوق الازرق عمود واحد، وفي نهايته بنسحب اللون التاني زي ما احنا شايفين، لكن بسحب اللون التاني وانا الخيطين معايا زي ما احنا شايفين. وبكرر نفس الخطوة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بنقفل بمنزلقة فوق اول عمود اشتغلناه، طيب السطر ده مش هعمل تزايد، هشتغل فوق كل عمود اصفر عمود اصفر زيه. انا عندي 1 2 3 4 5، بمعنى انا بشتغل 5 زيهم بالظبط، سلسلتين واول عمود فوقيه عمود زيه كده، واحد، واللي بعده اتنين، واللي بعده تلاتة، أربعة، وخمسة اللي هو الأخير ببتدي أغير فيه اللون للون الجديد. طيب ايه التغيير في السطر ده يا رندا؟ التغيير الأول إن احنا مش بنعمل تزايد. التغيير التاني إن فوق اللون الأزرق هيكون فيه انكريس تزايد، يعني بشتغل 2 عمود بلفة بنفس اللون،
يبقى كده عمود، كمان مرة في نفس الفراغ 2، وارجع تاني لنفس اللون اللي انا كنت بشتغل بيه واكرر 5 عمود اصفر، 1 2 3 4 و5، وارجع تاني اسحب اللون اللبني انكريس تزايد فوق الازرق 2 1 2، وبكرر 5 اصفر 2 ازرق 5 اصفر 2 ازرق زي ما احنا شايفين. هيبتدي طبعا معايا الشكل ده هو اللي هيبتدي يضم، لسه كمان في السطور اللي جايه نعمل تناقص في الاصفر والتزايد في الازرق. بكمل السطر وارجع لكم نكمل سطر جديد مع بعض. رجعت لكم تاني في نهايه السطر بتاعنا، بنروح نقفل بغرزه منزلقه فوق اول عمود اشتغلناه، وهبتدي اعمل تناقص في اللون الاصفر. هرتفع سلسلتين، بسم الله 1 2، وهبتدي اشتغل العمود الاول مع العمود التاني مع بعض، يعني بعمل فيهم ديكريس تناقص. هلف الخيط، بدخل في اول فراغ عندي، اسحب الخيط واخرج معايا على الابره حلقتين، بسحب 3 حلقات عفوا، بسحب الخيط واخرج من حلقتين 1 2، واخلي الحلقه الاخيره. هلف الخيط وادخل في العمود اللي بعده، اسحب الخيط واخرج تاني، معلش، هلف الخيط وادخل، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين. اتبقت الحلقة الأخيرة، بقى معايا 1 2 3 حلقات، الحلقة الأساسية والعمودين اللي أنا سبت فيهم حلقتين، بسحب الخيط واخرج منهم التلاتة مع بعض. يبقى احنا أخدنا أول عمودين مع بعض. العمود رقم 3 بشتغله عمود لوحده، و4 عمود لوحده، و5 عمود واحد، وابتدي أغير اللون للون التاني. هنا فوق الاتنين الازرق انكريز انكريز تزايد تزايد، يعني عمودين عمودين، 1 2 في نفس الفراغ، وكمان العمود التاني 1 كمان مرة 2، وطبعا هو اخر عمود، فبالتالي ببتدي اغير اللون تاني باللون المختلف. نرجع ديكريس على اول عمودين، تناقص على اول عمودين، بيكون معايا الابره حلقه، بلف لفه واحده بقوا حلقتين، بدخل فراغي الاول، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقه دي الاخيره من العمود ده. هلف الخيط وادخل في العمود اللي بعده، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيره معايا الحلقه الاساسيه، حلقه العمود الاول حلقه العمود التاني، بسحب الخيط واخرج منهم التلاتة مع بعض. اصبح انا كده ابتديت اعمل تناقص على اللون الاصفر. بصوا هيبتدي يضم معايا، واللون الازرق هو اللي هيبتدي يفتح زي ما احنا شايفين. التلات اعمدة اللي جايين بيكون 3 عمود بلفة زيهم فوقيهم بالظبط، 1 1 1. طبعا في نهايته اخر حلقتين بيكونوا باللون المختلف، انكريس انكريس تزايد تزايد، 1 كمان مرة 2، والعمود اللي بعده كمان 1 2. وخلاص لازم نكون حفظنا ان دايما في نهاية كل عمود ببتدي اغير فيه اللون، ببتدي في اخر حلقتين اسحب من الحلقتين الاخرانيين باللون المختلف. بكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين، خلص السطر معانا زي ما احنا شايفين، بيكون عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8، لسه فاضل لنا كمان 4 سطور. نبتدي نقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اللي هي طبعا كانت عندي فيها غرزتين على بعض بالشكل ده. ببتدي اسحب بغرزة منزلقة، بردك بعمل تناقص في المكان الاصفر، بعمل تزايد في المكان الازرق، ارتفاع سلسلتين 1 2،
وبردك هبتدي اشغل ديكريس تناقص 1 2 مع بعض. بلف الخيط، بدخل اول فراغ، هسحب الخيط وهخرج، هسحب الخيط وهخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين. وبعد كده هروح للغرزة اللي بعدها، ادخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيرة معايا 3 حلقات بسحب منهم هما التلاتة. يبقى كده بقى معايا دي كده الاتنين دول مع بعض بقى واحدة، والغرزة اللي بعدها واحدة يبقوا 2، اللي بعدها واحدة يبقوا 3. وطبعا في نهاية الغرزة اللي جاية دي اللي احنا بنشتغلها دي ببتدي اغير اللون للون الجديد، لاني هبتدي في الغرزة اللي جاية ابتدي باللون الجديد. اول غرزة انكريس تزايد، اخر غرزة انكريس تزايد، بعد كده 1 1 زي ما احنا شايفين، يعني 2 1 1 2 1. كمان مرة في نفس الفراغ 2، وارجع 1 دبل كروشيه، 1 دبل كروشيه، عمود وعمود، انكريس تزايد يعني 2 دبل كروشيه، 1 2. ديكريس تناقص 1 2 مع بعض. وبعد كده عندي هنا هيكون عمود عمود، فوق كل عمود لوحده عمود زي تزايد فوق اول عمود، انكريز 1 2 عمود عمود، وتزايد كمان على اخر عمود، انكريز 1 2. وفي اخر عمود عندي ببتدي اغير اللون للون الجديد، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي بنبتدي نقفل بمنزلقة فوق اول غرزة، بتجمع لي غرزتين مع بعض، ونبتدي بردك نعمل ديكريز في المكان الاصفر، تناقص في المكان الاصفر، والتزايد في المكان الازرق. 1 2 سلسلة، واول غرزة بشغلها لحد نصها، وتاني غرزة كمان بشغلها لحد نصها، وبسحب الثلاث حلقات مع بعض، والغرزة اللي بعدها غرزة واحدة بس. بيصبح معايا العدد 1 2. مكان الازرق بيكون عندي فيه انكريس تزايد، اول غرزة واخر غرزة، والغرزة في المنتصف غرزة واحدة بس فوق كل غرزة. كده 1 كمان مرة 2، الغرزة اللي بعدها واحدة، كده العدد معايا 3، اللي بعدها واحدة كده 4، اللي بعدها واحدة كده 5، اللي بعدها واحدة كده 6، انكريس في اخر غرزة 7 و8 معايا في نفس الفراغ زي ما احنا شايفين. لكن طبعا احنا علشان خاطر بنبدل للون الجديد بسحب اخر حلقتين باللون اللي انا بشتغل بيه اللون التاني. ديكريس تناقص على اول غرزتين، 1 2 مع بعض، والغرزة اللي بعدها غرزة عمود بلفة 1، ونبتدي نسحب اللون الجديد. تزايد في اول غرزة، تزايد في اخر غرزة، فوق غرزة فوق كل غرزة بتقابلني زي ما احنا شايفين. بيكون معايا 8 عند اللون الازرق، 2 عند اللون الاصفر. بكمل السطر كله وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين شكل الزهرة بتاعتنا قد ايه جميل. ولسه كمان لما نعمل المثلث اللي هيكون بعد الوحدة ونشوف طريقة تشبيك الوحدات مع بعضها، خصوصا كمان ان وحدتنا فيها ميزة كمان جديدة، ان هي بنشغلها على فتلتين، فبتكون سميكة وتقيلة جدا، يعني هتكون بالنسبة طبعا للشتاء قمة في الدفى والروعة. ونروح لأول غرزة بنقفل فوقيها بغرزة منزلقة، وخلاص السطر ده بنبتدي، ده اخر سطر بالنسبة لنا. بنعمل تناقص في اللون الاصفر خالص، وبنشتغل الغرزتين الباقيين مع بعض. 1 2 سلسلة زي ما احنا شايفين، وابتدي اشتغل العمود ده ديكريس مع العمود اللي بعده
في حلقة واحدة من فوق. اصبح معايا كده خلاص الجزء بتاع الاصفر اختفى معايا تماما. احنا هنا طبعا عشان دي اخر غرزة هسحب ال3 حلقات عندي باللون الازرق، لاني ما عنديش غرز تانية اشتغل عليها زي ما احنا شايفين. وهبتدي كالمعتاد انكريز على اول غرزة، تزايد على اول غرزة، يعني بشتغل فوقيها مرتين كده. بقى عندي 1 2، وفوق كل غرزة غرزة زيها، والتزايد فوق اخر غرزة 3 4 5 6 7 8، والغرزة الأخيرة انكريز تزايد فيها رقم 9 ورقم 10. الغرزة اللي جاية بنشغل 2 مع بعض، بيكونوا عندي واحدة من فوق. طبعا بسحب باللون الأزرق آخر غرزة عندي، وبكرر 2 1 1 1 1 1 لغاية آخر غرزة بشغل فيها 2 زي ما احنا شايفين. بيكون عندي العدد هنا غرزة واحدة، هنا 10 غرز. لما بكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نشوف هنشغل ايه في السطر في المرحلة اللي جاية. هو خلاص مفيش سطور هنشتغلها، لكن هنشغل ايه في المرحلة اللي جاية علشان نبتدي نعرف ازاي نجمع وحدتنا مع وحدات تانية، وكمان ايه الجزء اللي بيكون ناقص ما بين وحدتنا والوحدات التانية يجمعهم مع بعض. رجعت لكم تاني، وبكده بكون وصلت معاكم للشكل النهائي لوحدتنا النهارده. قد ايه وحده جميله وسهله وبسيطه في نفس الوقت. كل ما في الموضوع تغيير الالوان وطريقه سحبك للخيط بطريقه نظيفه وجميله ومرتبه. ده بيكون وش الشغل، وش الوحده بتاعتي الزهره بتاعتي، ده بيكون خلف الشغل. الاتنين انضف من بعض طالما واخده بالك من الشغل كويس. طيب وحدتي فيها كام جزء مثلث من الشكل ده؟ الجزء اللي هو بيكون باللون الازرق ده فيها 12 جزء، او نقول 12 زاوية من الزوايا دي. بشبك 6 منهم في 6 وحدات مدورين زي دول بالظبط، يعني دائريين زي دول بالظبط. بشبك الوحدة دي في 6 وحدات زيها. يعني انا بشبك هنا مثلا وحدة وبسيب مثلث، اشبك في المثلث اللي بعدها وحدة واسيب مثلث، اشبك هنا وحدة واسيب واحد، وهكذا لغاية ما اشبك 6 مرات في وحدات زيها. طيب يا رندا، والست اجزاء الباقيين دول هشبك فيهم ايه؟ هعمل مثلثات قد المثلث اللي عندي هنا في النهاية ده. المثلث دوت بيكون 1 2 3 4 5 سطور، ومن تحت عندي بيكون 10 غرز من غرز العمود. طيب انا هنا شغلت قطعة بنفس العدد، وكمان قفلتها بغرزة الحشو، ولازم تقفليها بغرزة الحشو علشان لما تيجي تشبكيها في الاماكن طبعا اللي هي المثلثة اللي زيها بيكون عندك نفس العدد في الاتجاه ده وفي الاتجاه ده وفي الاتجاه ده، لانك بتشبكي كل الاتجاهات دي في الاماكن اللي انت ايه بتشغلي فيها. انا لما هشبك ده هنا كده، الجانب ده هيتشبك في واحده من هنا، والجانب ده هيتشبك في واحده من هنا. علشان كده قلت لكم لازم كل الاماكن يكون عندي في كل الجوانب 10 غرزه بردك، زي ايه نفس ال10 غرزه اللي في الوحدات التانية. ببتدي اجيب الخيط، بسيب منه مسافه والف الخيط حلقه على الهواء، بدخل داخل الحلقه اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. نعدل بس الصوره. نبتدي نشتغل سلسله 2 3 زي ما احنا شايفين. هسيب سلسلتين وهلف الخيط واروح لاول سلسله وابتدي اشتغل فيها 2 عمود بلفه في نفس الفراغ. 1، خدي بس معاكي خيط ده او سيبيه مش مشكله، هنشتغل عليه في النهايه كده. 1 وكمان مره في نفس الفراغ 2. كده اشتغلت السطر الاول عندي غرزتين عمود بلفه، سلسلتين ارتفاع 1 2، وبلف شغل الناحيه التانية. انكريز على الغرزتين، يعني تزايد على الغرزتين. فوق اول غرزه بشتغل مرتين، 1 2 في نفس الفراغ، والغرزة اللي بعدها كمان 1 كمان مرة 2. طيب السطر اللي جاي هنا بقى معايا 4 غرز. هرتفع سلسلتين 1 2، تزايد في اول غرزة، تزايد في اخر غرزة، الغرزتين اللي في المنتصف ويهم غرزة واحدة بس. انكريز تزايد 1 2 في نفس الفراغ، وعندي هنا غرزة وهنا غرزة. انكريز في اخر السطر، هنا في اخر غرزة
1 2. اصبح معانا كده العدد كام؟ 2 و2 و2 يبقوا 6. طيب محتاجين لسه، انا ده السطر الثالث، لسه فاضلي سطرين. 1 2 سلسله، بلف شغل الناحيه التانية، تزايد في اخر غرزه في اول غرزه وتزايد في اخر غرزه، والاربع غرز في المنتصف اشتغل فوقيهم 4 زيهم بالظبط. انكريس تزايد 1 2 واربع غرز فوقيهم 4. 1 2 3 4. انكريس اخر غرزة فوقيها غرزتين زي ما احنا بنشتغل السطور اللي فاتت. 1 2. السطر الاخير كده بقى معايا 8 اعمدة، لسه فاضل لي 2 عشان اوصل للعدد 10. 1 2 سلسلة، ولف شغلك الناحية التانية، انكريز على اول فراغ، انكريز على اخر فراغ، تزايد تزايد، والستة اللي في المنتصف زيهم بالظبط كده. 1 2، واللي جاي رقم 3 هو عمود 1، واللي بعده عمود 1 رقم 4 5 6 7 8. اخر جزء اخر غرزة عندي انكريز 9 و10 في نفس الفراغ. طيب انا كده خلاص المثلث ده هو شايفين الجزء المثلث ده تمام يا بنات. هبتدي انا طبعا ممكن اشبك كده، لكن مش هعرف امشي بالمنزلقه بشكل ايه سلس وسريع وسهل معايا. هرتفع سلسله وبلف شغل الناحيه التانية، غرزه حشو فوق كل غرزه بتقابلني. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندك على الابره حلقه، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معاكي 2 اسحبي منه. ده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اخر غرزة رقم 10. طيب ما محتاجة اشتغل على الجانب ده، هتجاهل تمام. المفروض طبعا أنا لما باجي اشتغل في الاجزاء اللي زي دي في زوايا في جزء يعني في اعمال تانية، ببتدي اشتغل في الفراغ دوت مرتين او 3 علشان يديني شكل دائري للمكان اللي انا فيه. انا مش محتاجة ان انا ازود الغرز خالص، فانا هبتدي بس ايه اخد سلسلة، او مش لازم حتى اخدها، وهمشي مباشرة لغاية العمود ده بالعرض واشتغل على كل عمود مرتين. 1 2. يبقى انا عندي هنا دي الغرزتين دول بداية الجانب ده كده 2، واروح للغرزة اللي بعدها 2. 1 2 يبقوا 4. الغرزة اللي بعدها 2 يبقوا 6. 1 2 اللي بعدها 2 يبقوا 8. 1 2 اللي بعدها 2 يبقوا 10. والجانب ده كده عندي بقى 10 غرز زيه زي ايه القاعدة بتاعة المثلث. تمام. طيب عندي غرزة من فوق هشتغل عليها غرزة واحدة بس بدون ما هاخد اي سلاسل ولا اي ارتفاعات. تمام. هرجع اشتغل على الجانب التاني، بمشي على طول ليه فوق كل غرزة بالعرض 2. 1 2 والغرزة اللي بعدها 2 بقى كده 3 4 واللي بعدها 2 بقى 5 6 اللي بعدها 2 7 8 اللي بعدها 2 9 10. وبروح لأول غرزة اشتغلتها وبقفل فوقيها بغرزة منزلق. بقى كده عندي المثلث خلاص اكتمل. انا هنا طبعا المثلثات دي زي ما قلنا مع بعض، مكان بشبك فيه وحدة مدورة، مكان بشبك فيه مثلث، هنا وحدة، هنا هيكون مثلث، وهكذا زي ما احنا شايفين بيكون واحد لوحدة وواحد لمثلث وكده. طيب طريقة التشبيك بتكون ازاي؟ لما بنيجي بنشبك على ظهر الشغل، يعني وش الشغل هو اللي بيكون نظيف. طيب بنشوف اول غرزة عندي هنا اهي، هرتفع بس سلسلة، او مش لازم ارتفع دلوقتي سلسلة، هروح عند المكان هنا اهو، لا نرتفع سلسلة عشان نشبك على طول. لما باجي اشبك باخد، انا عندي الوحدة دي اهي في وشي، باخد الحلقة اللي في وشي على طول، تعتبر الامامية دلوقتي اهي الفرونت لوب الحلقة الامامية، ومن المثلث اللي قدامي بسيب الامامية واروح للخلفية اللي هي الباك لوب، باخد امامي مع خلفي، هسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات اللي عندي على الابرة كلها. معاكي حلقة، روحي للغرزة اللي بعدها رقم 2، بدخل في الحلقة الامامية من الشكل اللي قدامي
والحلقة الخلفية من الشكل اللي خلفي معايا كده 3 حلقات على الإبرة. بسحب الخيط واخرج من الحلقتين دول من الحلقة دي، يعني ال3 حلقات مع بعض، وهكذا امامي مع خلفي، واسحب الخيط واخرج منهم بمنزلقة، وهكذا لغاية ما بخلص ال10 غرز بتوعي زي ما احنا شايفين، واشبك الجزء ده مع الجزء ده. وبرضك بالنسبة للوحدات اللي هي المقابلة ليا بنفس الطريقة، بشبك كل جزء فيه 10 غرزة عمود مع الوحدة التانية في نفس الجزء اللي فيه 10 غرزة عمود عند الجزء المثلث ده، لغاية كده ما هنوصل خلاص للجزء ان احنا نكون خلصنا التشبيك في الجزء ده. كده خلاص دي اخر غرزة موجودة عندي بالشكل ده، وابتدي اسحب الخيط واخرج من تحتهم زي ما احنا شايفين كده. بصوا يا بنات اهو ده المكان اللي فيه عندي مثلث، انا شبكت كده. طبعا انا لما باجي هنا اشبك بقية الوحدات بنشبك بقى الجزء ده بيكون هنا فيه عندي وحدة تانية، والجزء ده فيه وهنا وعندي وحدة تانية زي ما احنا شايفين. لكن طريقة التشبيك للوحدات زي ما احنا شايفينها بيكون عندك هنا خلاص مش باين اي حاجة غير الحلقة اللي انا كنت سايباها من هنا والحلقة اللي انا كنت سايباها من هنا، والمنتصف هنا طبعا جزء التشبيك مش بيكون فيه باين اي شيء، وبيكون في منتهى الجمال والروعة. المثلثات بتاعتك زي ما احنا شايفين، انا هنا ده شبكنا مثلث، مفروض هنا بتكون عندي وحدة، وفي النهاية طبعا لما باجي اشبك ممكن كمان اشبك بالخيط وبالإبرة بتديني نفس الشكل، لان طريقة الخيط والإبرة انا بشبك بردك من ظهر الشغل وبنفس الطريقة. وكل طريقة من طرق التشبيك دي موجودة عندنا على القناة، ليها فيديو خاص بيها للي يحب يراجعها، اتمنى ان هي تنول اعجابكم. وبكمل بنفس الطريقة دي طريقة تشبيك الوحدات. بس بكده بنكون وصلنا لنهاية فكرتنا النهاردة او نهاية مفرشي النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. لو عندكم اي استفسارات او في حاجة محتاجين ان احنا نشرحها تاني اكتبولي عفوا، وانا على راسي من فوق ومن عينيا الاتنين ان انا اقدم معاكم اي حاجة انتوا حابينها. اتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضل ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.